بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. المحل يا جماعة في كل حاجة للبيع بأمر الله. كل حاجة هنا بسعر الجملة. تمام، كل حاجة هنا بسعر الجملة. فصل العصافير، سلكات الحمام، كل حاجة هنا بأمر الله بسعر الجملة. المكان كله بيتباع، المحل كله بيتباع للتصفية. ماشي، كل حاجة موجودة. فصل العصافير جميع المقاسات، والسلكات جميع المقاسات برضه. تمام، كل حاجة هنا جميع المقاسات بأمر الله. كل حاجة واضحة في الفيديو اهي. تمام، المحل للتصفية. اللي عايز حابب يدخل في المحل واشتاله، انا ما عنديش مشكلة، وبأسعار جملة، والأقفاص المستعملة بسعر جميل جدا جدا. تمام، حوض السمك، في حوض جديدة وفي حوض مستعملة. تمام، حاجة القطط كلها موجودة بأمر الله، حاجة العصافير كلها، حاجة الحمام كلها، حاجة الأرانب كلها موجودة بأمر الله. تمام، المحل زي ما انتوا شايفين. وحاجة الفراخ برضه، في حاجات كتير أوي مستعملة، وفي حاجات كتير جديدة. تمام، كل حاجة موجودة بأمر الله في المحل، جديد ومستعمل. اللي حابب يدخل يخش ياخد المحل كله على بعضه ويشتغل فيه، أنا ما عنديش مشكلة. تمام، المحل يا جماعة بأمر الله كله للبيع بما يرضي الله. اللي عايز يجي يصفل ياخد المحل يتكلم فيه وياخد البضاعة اللي فيه بما يرضي الله. تمام، كله شغل مستعمل، وفي شغل جديد كتير جدا. الشغل المستعمل طبعا معروف، والشغل الجديد معروف. تمام، حاجة الأرانب وحاجة العصافير، حاجة الأرانب وحاجة العصافير وحاجة الحمام كلها جديدة. حاجة الفراخ وحاجة السمك، حوض السمك الزينة وكده، هما اللي فيهم حاجات بسيطة مستعملة. تمام، في كراتين لسه متقفلة اهي، مشالش منها قفص عصفور واحد. تمام، في شغل لسه جديد زيرو في كراتينه، وفي شغل مفكوك. تمام، كل حاجة موجودة بأمر الله، من حمام لعصافير لحوض سمك، مستلزمات الأرانب والحمام، كل حاجة موجودة بأمر الله. المحل للتصفية، المحل للتصفية. اللي حابب يخش في المحل ويتكلم فيه بما يرضي الله. تمام، وبسعر الجملة، يعني كده كده أنا هبيع بسعر الجملة، كده كده الحاجة كلها هتروح بسعر الجملة. تمام، فصل العصافير جميع الأشكال والألوان، كل حاجة موجودة بأمر الله. تمام، محل للتصفية. اللي حابب يشتري المحل أي منام على بعضه، مفيش أي مشكلة. تمام، وبأسعار أقل من السوق كمان، وفي إكرامية للمشتري إن شاء الله. طبعا كل حاجة واضحة في الفيديو. فصل العصافير، حاجة الفراخ، حاجة الأرانب، بطارية الأرانب أهي. تمام، بطارية الأرانب مستعملة زي ما انتوا شايفين. تمام، ده شغل المستعمل بتاع الأرانب. تمام، اهو ده الشغل المستعمل. حاجة الفراخ برضو مستعملة، كل حاجة موجودة بأمر الله. وفي شكاير علف، علف حمام في ربع طن، علف حمام على علف عصافير، دنيبة على بلقم على فلارس، كل حاجة موجودة بأمر الله. تمام، كل حاجة واضحة يا جماعة في الفيديو اهي. بيضات العصافير، حاجة تبارك الرحمن. ماشي، المحل يا جماعة للتصفية. حاجة القطط، حاجة العصافير، حاجة الحمام، حاجة السلاحف، حاجة السمك الزينة، حاجة الأرانب، حاجة الفراخ، كل مستلزمات الطيور الزينة
والطيور الجارحة كمان موجودة. تمام. وموجود جميع مستلزمات الحيوانات الأليفة بالكامل. كل حاجة موجودة بأمر الله. اللي حابب يتواصل معايا، الرقم أسفل الفيديو. المكان دمياط، مركز فرسكور، اسكندرية الجديدة. العنوان دمياط فرسكور، اسكندرية الجديدة، أو تفتيش السرو يعني. تمام. رقم التليفون أسفل الفيديو يا جماعة. اللي حابب يتواصل معايا يتواصل عن طريق الواتس أو عن طريق الرسايل. كل حاجة ظاهرة في الفيديو. تمام. حاجة الأرانب كلها موجودة بأمر الله. وحاجة الفراخ كل حاجة موجودة بأمر الله. حاجة القطط كذلك. اللي حابب يتواصل معايا يا جماعة، الرقم أسفل الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.